Bonjour tout le monde، واش راكم؟ J'espère que راكم ملاح. مرحبا بكم فيديو جديده. حديكم معايا راح ناكلو petit déjeuner برا، kahvaltı يعني petit déjeuner turc. Voilà، رايحين انا ومومي وحسن وشارلت وعليجان. الحالة شوية شباب اليوم، ça va، ما كاش بزاف البرد، ça va. Hayatım, taksiye bakın ne kadar var. جينا ناكلو عند هاد البلاصة، وافين ناكلو فيها بزاف بزاف، هايل هاد ال resto، بزاف ملاح. قال لك جبنا عمو. ملاح ماما. Ona da bozuk para var. Bozuk var ha. Oui mama Ali. Sucuk, sosis mi yiyeceksin yavrum? Sosis. Sosis. ايوه. Bon، كلينا، شوفوا كلينا منه ومن دوكا رايحين ندي علي يلعب شويه. كاين هيك un parc داخل ال resto، ما كاينش تواليت. لا لا، voilà le parc. حمد ربي ما كان حتى واحد. هيا هيا ندخلوا لنا. Evet. Bravo. جبت قهوة. الله الله، هي جنو يلعب. شوفوا حسن درنا une bonne salade. شكر الله، فيها خيار، طماطيش، فلفل. وانا درت الرز، درتو يريح هذيك. ودرت تاني الدجاج في ال four او يتحمر. حبيت نوريكم les frites طيبناها في ال friteuse، شحال تعاون شحال تعاون شحال تعاون، ما ديو حتى زيت، ما ديو حتى قطرة زيت. Imaginez، je pense que حنزيد نحمرها شوية. Voilà، درنا les frites و bon، شوفوا الفريت هذيك درتها حتى عاود طيبت على سعدي. هنايا درت ال blanc de poulet تاعي، كاع ما نفهمكم كيفاش درتو، نشوف قبل لا بنين بعد نقول لكم. هنايا les ailes de poulet، هذا كي نقول لك اذا جا بنين نعطيكم la recette، parce que سيت واحد العفسة من داك انا ديني هكا نسي les recettes. شنو ثاني هذا الروز؟ واو، اليد لاتاي من يدين شانز. Hello. والكاطو من يدين سهيلة.